يصلي عليها يا نبي الله وقد زالت. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم إنا نسألك، نستغفرك ربنا، نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله، لا إله إلا الله. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بما فعل السفهاء منا، اللهم رحمتك أوسع لنا. لا إله إلا الله. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. سبحان الله، يفعل الله ما يشاء، ما تزلزلت الأرض إلا بحكمة، ولا تزلزلت الأرض إلا بالذنوب. وأهل الدنيا يرجعون ذلك إلى أسباب جيولوجية، ونسوا أن هذه الأسباب بيد من؟ بيد خالق الأسباب سبحانه وتعالى.